اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل أنحاء العالم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، واخذل أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم لعن الكفرة الذين يجحدون آياتك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم خرب بيوتهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم امح آثارهم. اللهم اقطع دابرهم. اللهم كل حدهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. وصلى الله